اذكر اسم شعبي لسيارة يقترن مع اسم حيوان. متأكد عرفتها؟ طبعا. هاي. دب. الدب؟ اي مرسيدس دب. اي دب. مرسيدس ماكو دب، ما هذا الاسم احنا مخترعين الدب. محمد ما اعرف. ما تعرف؟ دكتور تحرير، السؤال يقول اذكر اسم شعبي لسيارة يقترن مع اسم حيوان. الرقة. اللي هي شنو هي؟ سلحفاة. الرقة سلحفاة. خلينا نشوف الرقة. نعم موجود رقة. رقة. إذن تفضل أستاذ محمد، تفضل أستاذ حسام. رقة هو لذلك هي هذه. حلوة. خلينا نشوف. تفضل صافن. ما ناخذ ولا نقطة منهم؟ بعد هسه بعد باقي 5 احتمالات. 4 1 لا 1 3 4 5. 4 احتمالات وتاخذوها. أنت اللي جاوبت. نعم. منو اللي قال رقة؟ دكتور. أنت. إذا نجي من حيدر. أستاذ حيدر، اذكر اسم شعبي لسيارة يقترن مع اسم حيوان. بطة. ها؟ بطة. كراون. اي بطة. خلينا نشوف. الرقة كانت الفوكس واجن. صح. بطة. بطة يا بطة. بطة. أعلى احتمال بطة. أستاذ إحسان رجع لك. رجع لي. سامع بجعة. بحيرة البجع. خلينا نشوف بجعة موجودة. بجعة ماكو. هاي بجعة شلون تصير؟ لازم هم كرام. ها؟ هم كرام. لا جميل. دولفين. دولفين. عندكم الآن خطأين وباقي 3 احتمالات، حاولوا تركزوا عليها. زين. اذكر اسم شعبي لسيارة يقترن مع اسم حيوان. زين. ممكن يكون راس الثور. راس الثور. يعني راس الثور انا صدقت بيه. انا قلت ما موجود، طلع دولفين ما موجود، ما ادري. خلينا نشوف استاذ حيدر. انا احتارت شويه. حيدر انقذنا. خلينا نشوف انقاذ. ارنب. ارنب؟ اي. تريد ارنب؟ خذ ارنب.